السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بفيديو جديد، غنخدم معكم الملاقيه ان شاء الله، نوريكم كيفاش تلاقيو جلابه ولا قفطان. ها هو البنات، غنبدا معكم، غنلاقيو الكتاف ان شاء الله. ها هي احنا فايته باديه، كنت صحابني كنسجل معكم ساعة ما تسجلتش ليا. ها هي البنات، دابا راه بديت. غنلاقي الكتاف هنا، هذا على جهة ديال الظهر، وهنا الجهة ديال القدام، وهنا جهة ديال العنق، وهنا الجهة اللي فوق الكتف، هاي فوق اليد. هاي هنا فين غنلاقيو لكم ان شاء الله. ايوا على بركة الله نبداو. واحد الحاجة اخرى بالنسبة اللي بغات تلاقي، تبدا الملاقيه، تبدا ديما من الجهة ديال العنق من هنا، باش الا كان شي défaut في الثوب، كان شي défaut بحال هكا، جهة كبيرة ولا جهة صغيره، يبقى عندنا هنا باش نخليوه لداخل فوق اليد في الكم، نخليوه لداخل، حيت الا بقى عندنا هنا في العنق ما عندناش فين نخبيوه، غيبقى ال défaut عندنا غيبقى باين. الا بقى عندنا هنا جهة الكتف راه كندرقوه لداخل. هذا هو البنات، يلا نبداو على بركة الله. راه ملاقيه، كنت دايرة معكم واحد الفيديو بالملاقيه، كنت دايرة معكم، راه درته في القناة، ان شاء الله اللي بغاتو ترجع ليه. حنا غنبداو على بركة الله، نضربو في الثوب ونضربو في هاد العوينة هادي. ها هو البنات، ونخشيو البرا تحت الخيط ونديرو الدائرة. ها هي بالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش، نمشيو معاهم دقه دقه. ها هي البنات، ونجرو نضربو في الثوب الجهة الاخرى. ها هي نديرو دائرة ونجرو. يا البنات، ونحاولوا منين نضربوا في الثوب ونضربوا الوسط في هذه غريزة، هاد العوينة هادي منين نضربوا فيهم نحاولوا نزيروا باش تجينا الخديمه مجموعة ومزيره وتجي مزيانه، ونجيو العوينات مقادين. ها هي البنات كما كتشوفوا، نضربوا في هاد العوينة هادي، نخشيو البره تحت الخيط وهي خارجه عندنا في الدائرة. ملي كنكونوا جايين ملي كنكونوا طالعين كتكون عندنا الدائرة، ملي كنكونوا جايين هابطين كنكونوها حنا ريوسنا. ها هي البنات، كتخشي البره تحت الخيط وهي دابا عندنا دائرة، كنجرو جرو الفوق، نعاودو نضربو في الجهة الاخرى. كنحاولوا البنات نزيرو باش ما تجيناش الخدمة مرخيه. المرة الاولى راه غتجيكم مرخيه، من بعد تبقاو تخدموها وتعاودوا تخدموا وتعاودوا، راه غتولي تقنوها ان شاء الله. نضربوا في هاد العوينة هادي صافي، كنبقاو نديرو نفس الحاجة حتى كنكملوا لكم، وغنلاقي معكم جلابه كلها ان شاء الله. دابا غنخدم معكم الكتاف، شنو حتى نسالي ونخدم معكم ان شاء الله الكمام حتى هما كيفاش كنلاقيوهم. المهم غنخدم معكم مرحلة بمرحلة، شوية بشوية. بالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش باش يتعلموا ان شاء الله، راه ساهله، كتبغيها شوية ديال الصبر. ها هو البنات، ها هي هي البنات، راه كنخشيو في هاد العوينة هادي. ها هي، نتمنى تكون واضحة لكم. كيف ما قلت لكم راني غنخدم معكم خطوة بخطوة ان شاء الله. عاد نجيكم اللقب حتى هو ان شاء الله، من نبغي نلاقيه راه ندير معكم حتى هو، نشاركو معكم. البنات هاد الملاقيه كل واحد باش كيلاقي، كيبغي يشارك جلابه ولا قفطان كيبغي يلاقيهم، كل واحد باش كيلاقيهم. كاين كيلاقي بهاد الملاقيه ديال واحد، كاين كيلاقي بديال الزيرو، كل واحد اش باغي. كاين كيدير ليه حتى الثلاثية، كاين الملاقيات كل وحده شنو الملاقيه كتعجبها كديرها. انا اليوم غنخدم معكم هاد الملاقيه ديال. واحد. مولاتها عطاتها لي واحد ال cliente، مولاتها بغاتها، قالت لك بالملاقيه ديال واحد، وقلت نشاركها معكم. قلت علاش لا مشاركاش معكم كيفاش تلاقيو، حيت كاينين البنات اللي ما كيعرفوش يلاقيو جلابه ولا قفطان، وقلت نشاركها معكم ان شاء الله. ها هي البنات، انا غنخدم هاد المسافة كاملة، نكمل هاد الكتف هذا ان شاء الله ونرجع معكم. ها هي البنات، من بعد ما كملت هاد الكتف هذا، ها هو كيجي بهاد الطريقة هادي، راه finito قاديتو. ها هو البنات، ها هي جهة العنق، ها هي مفينيه، وها هي دي حتى هي. بقى ليا نفس العبار اللي بقى ليا هنا، اللي بقى ليا هنا، ها هو ما تراجل عندي الثوب ما والو. بالنسبة نتوما الا تراجل عندكم، غتحاولوا تدخلوا هاد البلاصة اللي عندكم جاتكم جهة كبيرة جهة صغيرة، كتحاولوا تدخلوها من هنا لداخل. وكعلاش كنت قلت لكم في الاول تبداو الخدمة من هنا من العنق، ماشي الا جا عندكم شي défaut كتدخلوه هنايا ما كيبقاش يبان البنات. ها هي هكا كتجي الملاقيه ديالنا. هي كنتمنى نكون شرحت لكم الفيديو مزيان وشرحت لكم الخديمه. ها هي البنات.